المعتاد لما بنسمع قصة رعب حصلت في بيت، بتكون القصة عبارة عن بيت اتبنى فوق مقبرة. في الأشباح تطارد اللي يسكن في البيت ده، لأنها بتكون فاكرة إنه هيدنس مكانها ويعتدي على سلامته. حكاية النهاردة مختلفة كل الاختلاف. دي حكاية عن شارع بأكمله، بكل البيوت اللي فيه، بقى مرتع للأرواح الغضبانة. ايه هي القصة الغامضة ورا الحكاية دي؟ هو دي اللي هنعرفه في حكاية النهاردة. مساء الخير، أنا محمود. حكايات المصري. بتبدأ أحداث القصة لما أحمد كان بيدور على بيت يشتريه، وبالفعل لقى بيت من خلال إعلانات الجرايد. اعتبره فرصة مش هتتكرر، لأنه بيت معروض للبيع في مكان كويس في القاهرة، وأحمد كان انتقل ليها من فترة صغيرة بسبب ترقيته في شغله كمحاسب لشركة كبيرة. وأول لما لقى البيت عرف مراته، وحاول طبعا يقنعها إن البيت ده بيعتبر لقطة وبسعر ممتاز. وبسرعة انتقل أحمد ومراته للقاهرة علشان يشوفوا البيت اللي هيعيشوا فيه. وأول ما وصلوا للسمسار وافق على طول على بيع البيت، وكتب لهم العقد في نفس اليوم، زي ما يكون مصدق إنه لقى حد يشتري البيت ويخلص من اللعنة الكبيرة اللي عنده. وفي سنة 1980 انتقل أحمد وزوجته للقاهرة علشان يعيشوا في البيت اللي اشتروه. بس البيت كان كبير جدا وكان فيه أوض كتير، وطبعا اشتروا فرش كامل لكل الأوض وفرشوه بفرش فاخر. جابوا كل العفش من أماكن راقية. وطبعا البيت أحمد اشتراه بكل التحف النادرة اللي موجودة فيه. لكن أحمد قرر إنه يعمل بعض التغيرات الهندسية في البيت، وكان من ضمن التغيرات دي إنه يحفر حمام سباحة في جنينة البيت، لأنها جنينة كبيرة ومش مستفيدين منها بحاجة. ودور أحمد على اللي هينفذ عملية حفر الحمام ويسلمه له متشطب، فلقى مكتب هينفذ له اللي هو عايزه. فاتفق مع المسؤول إنه يجي ياخد مقاسات الحوض، وكمان يعين الجنينة اللي هيكون فيها الشغل. وبالفعل اتفقوا مع بعض وبدأوا الشغل. بس أثناء العمل وأحمد واقف مع العمال، راجل عجوز دخل عليهم بسرعة وملامحه فيها جدية في الكلام والحزن. وكان الراجل أسمر البشرة. وأول الراجل ما دخل الجنينة سأل عن صاحب البيت الجديد. استقبله أحمد وسلم عليه وقال له أنا صاحب البيت الجديد. الراجل قال له بإن بسبب الحفر ده هيقابل متاعب كتير. في البداية أحمد ما اقتنعش بالكلام ده، وقال للراجل إن البيت ملكي وأنا حر أعمل فيه اللي أنا عايزه، مفيش أي أسباب تمنعني من حفر حمام السباحة. وبعدين مين أنت علشان تيجي وتسألني وتحاول تمنعني عن الشغل اللي أنا بعمله في بيتي؟ الراجل رد عليه وقال له أنا اسمي صابر، دورك في البيت واللي انت بتعمله ده لعب مع الأموات وتعدى عليهم. لما الراجل لقى أحمد مستغرب من الكلام، رد عليه الراجل العجوز وقال له هوضح لك يا ابني كل حاجة. وبدأ يحكي له وقال له إن الشارع ده بأكمله كان ملك تاجر كبير في المنطقة، وكان عارف ربنا وبيحب الناس الغلابة. في يوم من الأيام التاجر ادى كل الشارع ده بأرضه ومبانيه للناس الغلابة، وكان فيه مشاكل دايما بين الناس الغلابة ومجموعة من البلطجية والفتوات، وكان دايما فيه خناق بين البلطجية والغلابة. وبعد الموضوع ما هدي والبلطجية سابوا الغلابة،
وبعدوا عنهم الناس الغلابة اللي ما كانوش لاقيين مكان يعيشوا فيه. وبالفعل الناس الغلابة عمروا المنطقة وبنوا فيها مسجد كبير وقصر كبير علشان يعيشوا فيه سوا، وما نسيوش انهم يبنوا ضريح يخصهم. ولكن كل المباني اللي بنوها اتحرقت من البلطجية، والناس الغلابة كانوا موجودين داخل المباني واتحرقوا أحياء، وما تبقاش منهم غير عدد قليل. اضطروا يسيبوا المنطقة كلها، فبقت كل البيوت ديت اللي انت شايفها في الشارع مسكونة بالأشباح والأرواح المعذبة اللي هي في الأغلب أرواح الناس الغلابة. اتعجب أحمد من الكلام ده وما اقتنعش، وأصر على إنه يكمل حفر حمام السباحة. فضل الرجل العجوز يقنع أحمد بإنه بيحفر في مكان مدفون فيه أكتر من 60 جثة، وإنه هو اللي كان بيدفن الموتى بعد حرقه. وكان بيترجى أحمد بإنه يسيب الأموات يناموا بسلام علشان يسيبوه يعيش بسلام. بس أحمد ما اقتنعش بالكلام، وكل اللي عمله إنه وقف المباني، بس قرر إنه يحفر بنفسه. وكان اللي بيحركه في كده هو الفضول دفع أحمد إنه يحفر بنفسه في الجنينة علشان يشوف الكلام اللي الرجل العجوز قاله صح ولا غلط. وبعد يوم من الحفر أحمد لقى قدامه تابوتين من الخشب. فتح تابوت منهم، اتفاجئ بإن في عظام بني آدمين، وشكله كده عظم الراجل، ولمع من بين العظام بريق خفيف بيدل على إن في خاتم زواج. لما فتح أحمد التابوت التاني لقى نفس الخاتم بس باسم مختلف، فاستنتج بإن التابوتين الاتنين متزوجين ومدفونين في نفس المكان. ولما راح لقسم الشرطة وعمل محضر بالواقعة، وبعد تحريات كتيرة تبين إن الجثتين لزوجين من الغلابة، وكانوا محروقين بالفعل زي ما قال له الرجل العجوز. وبعد فترة اندفن التابوتين بس في مكان تاني. ومن ساعة اليوم ده انقلبت حياة أحمد واتلخبطت. بيته بقى فيه حاجات غريبة خصوصا بالليل. لما يجي الليل كان بيحصل حاجات غريبة قوي، واللي أخد باله من الحاجات دي هي زوجته صابرين، اللي كانت بتتفاجئ بإن كل الساعات اللي على الحوائط بيخرج منها ضوء أزرق. الساعة اللي كانت شغالة من غير أي مشاكل فجأة تيجي، الساعة اللي كانت واقفة تشتغل. وكانت صابرين بتحكي لأحمد اللي بيحصل. في ليلة من الليالي أحمد كان عنده شغل وهيتأخر. في الليلة دي استسلمت صابرين للنوم، وبعد نص الليل وفي يوم حصل مع أحمد موقف عمره ما هينساه. في ليلة من الليالي الممطرة أحمد كان راجع من الشغل، شاف في الجنينة خيالات لأشباح كتيرة بتجري ورا بعضها. ولما شاف أحمد جري وراه وطرده في كل شوارع المنطقة. ولما كان بيجري كانت الأشباح دي بتختفي في الهواء كأنها بتدخل فيه. وفي لحظة سقط أحمد في حفرة مش عارف جت منين. وأحمد بيقول إنه أول لما سقط في الحفرة شاف قدامه مجموعة من الأشباح السوداء، من كتر عددهم معرفش يعدهم. وشاف حزام زوجته اتحط على قبر، ولما بص كويس للقبر لقى اسم الست اللي شاف جثتها مكتوب عليه. وما قدرش إنه يفسر اللي شافه غير إن كل الأرواح قالت في صوت واحد: لابد أن ترحل أنت وزوجتك، كل من في المنطقة سوف يرحلون، لأنها منطقتنا ونحن نريد أن نعيش في سلام. وبالفعل غادر أحمد البيت وطلب تعويض من السمسار، لأنه ما حكالوش عن البيت وما حكالوش عن الشقة
الشارع المسكون، وكمان ما قالوش ان البيت ده مسكون. في النهاية بتمنى القصة تكون عجبتكم. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس على وضع الكل علشان يوصل لكم جميع القصص الجديدة، وما تنسوش اللايك علشان هو ده اللي بيدعمنا وبيوصل الفيديو بتاعنا لأكبر عدد، وما تنسوش الشير. تصبحوا على خير.